أنا سلمى، عندي 20 عام، من طنجة، عايشة أنا وبابا وماما. بابا mécanicien، عندو كراج تحت الدار، وخا هكداك الحركة عيانة. كنت كنعاونو مرة مرة ملي ما كيجبرش باش يخلص المعلمية وكيبقى بوحدو، بحكم أنا عندي باك وعملت التكوين في الميكانيك، حيت كنت فضولية كنشوف الطوموبيل دخلت الكراج ديالنا مخسرة وكتخرج معدلة وخدامة بحالة جديدة. بغيت نعرف أنا نعدل الطوموبيلات ونحس بديك الفرحة أنني كنقدر نرجع الطوموبيل للحياة من بعد ما كتكون ميتة مخداماش، بحال شي طبيبة الحديد. دازت الأيام وأنا مؤخرا رجعت دايما في الكراج، ما كاينش باش نخلصوا البراني حيت الأزمة وال client قليل. واحد نهار بابا سافر البلاد في الشاوني يبيع واحد الأرض كان ورثها وخلاني مسؤولة على الكراج، كنبقى فاتحة حتى الليل. وداك النهار كانت شوية د الحركة دايرة في الليل. جات واحد التوارج راكبين فيها جوج دراري، واحد قدام بان لي شيفور وواحد اللور كيبان شخصية. نزل عندي الشيفور قال لي: فين ال mécanicienne اختي؟ قلت له: ها انا، ما جبتك شي. موالفه دايما كيحقروني. بدا كيضحك، قلت له: الضحك فيك. وبدينا كنتعايروا شويه، عيط له هذاك اللي كان اللور، هبط الجاج وبدا كيهضر معاه. يا يما على شخصيه، غزال ومفورمي بحال ديك المافيا د MBC 2. شوية بدا كيشير لي بيدو كيقول لي: اجي يا بنت. مشيت وانا مطلعه حاجب ومغنزره باش ما يدسرونش عليا. قال لي: تينا هي ال mécanicienne؟ مرة ما جاتش معاك هاد الكراسة حيت مزيونه انا هيداك، طويلة ومشرده وشعري زعار وطويل ودايما جامعه بقلم الرصاص وعيني عسليين ولابسه واحد المونود الوالد وكيجيني مزير شويه. قلت له: دابا شني اخي، غتبقاو تضحكوا بزاف اولا تخلوني نعمل الخدمة ديالي؟ اذا ما تقتوش راه الدبلوم الدخول الكراج تاملوا فيه تنكمل شغلي. قال لي: صافي بدا شغلك، ولكن تخرج عليها نوريك الشغل، وراه محتاجها دابا ساعتين. قلت له: بلاتي نعرف المشكل بعدا. بدا كيشرح لي اش عندها. مشيت لل capot، طللت على واحد البياسه جبرتها هي اللي خاسره. قلت له: راه هاد البياسه خاسرة انا عندي في المحل، ولكن كنعدلها ب 1500 درهم. قال لي: شنو؟ شعندك حمقى العائله؟ راه هاد البياسه كتباع ب 500 درهم وكيركبوها ب 200 درهم، ياك ما اتركب لي الذهب؟ قلت له: لا، هذه طريفه الليل، اذا ما عجبك حال مشي شوف واش تجبر شي mécanicien دابا، وعاد قلتي محتاج الطوموبيل من دابا ساعتين. وغنزر فيا قال لي: وكريساج هذا؟ قلت له: واش شغلك هذاك. وبديت راجعه للكراج كنضحك في نفسي، وهو يعطل لي قال لي: صافي هاك الفلوس، انا نمشي ونجي. عطاني numéro ديالو، قال لي: ملي تكمل عيط لي. مشيت جبدت البياسه، جبرتهم، جات موراهم واحد الطوموبيل رينج روفر هزتهم. انا كملت الخدمة ديالي، عيط له قال لي: ماجي. جا وجرب الطوموبيل، عجبته الخدمة ديالي، قال لي: تبارك الله عليك، مقيده العريفه. قلت له: ولا بدا. قال لي: باش عيطتي لي؟ ال numéro ديالك؟ قلت له: لا، هاد المحل. قال لي: والو ما تعطيني ديالك؟ قلت له: لا والو. بدا كيضحك، قال لي: اذا احتجتي اي حاجة عيط لي. قلت له: بحالاش؟ قال لي: الفلوس مثلا، اذا شبعتي كراسة اجي نخدمك معايا تبع فلوس، كيعجبونا البنات مقيدين. قلت له: شنو هاد الخدمة؟ قال لي: ملي غتحتاج تخدم في اي حاجة بلا ما تسقسي. وضحك قال لي: الله يعاون. وكملت لي 2000 درهم، قال لي: هادو ديالك، وكسيره ومشى. الغد ليه جا بابا جبرني جمعت شي حصيصه، فرح وقال لي: الله يرضي عليك، وما عطاني حتى فرانك. هو ماما كانوا شوية بحالي قاصحين معايا وما عنديش معاهم داك الاحساس د الحنان والدفء العائلي، ولكن عادي، ولفت ديك الارض اللي مشى يبيع ما جبر لا حتى شي شاري. وبقينا في ديك الازمة نهار على نهار كتزاد، ومشات ايام وجات ايام وما كاين تجديد، من غير ان الاب ديالي مرض بالقلب وخسر فلوس اللي عنده كلهم على الاطباء والتحاليل، وفي الاخير طلبوا يعمل العملية ضروري. باع الكراج لواحد الجار ديالنا كان كيموت عليا، وانا حسيت بحالي مستقبلي ضاع. كنت كنحس بالامان في الكراج ديالنا، ولكن صحة بابا هي الأولى. عمل العملية ونجحت ليه، وبقى دايما محتاج التحاليل وسكانيرات والدواء، والفلوس قربوا يكملوا. خاصني نخرج نفتش على خدمة. آه يا ربي عاوني. خرجت ندور، ما كاين خدمة، الناس بالإجازات ومجبروش خدمة عسك أنا. وأخيرا جبرت خدمة في واحد كافي وهو بيار وفيه الشيشة وكل شيء. خدمت فيه سرباية من 6 د العشية حتى 3 د الليل، والخلاص 2200 درهم. كان يلاه كيكفينا الماكلة والما والضو. بابا مسكين ما بقاش كيجبر باش يشري الدواء، وهو يطيح مريض عاوتاني، تخنق له نعرق في قلبه، والطبيب طلب عملية تانية، وانا ما عندي منين نجيب الفلوس بالعملية. بقوة التفكير ما بقيتش كنقدر نعاس ولا ناكل، عييت كنفكر والو، ما جبرت حتى حل. الخدمة ما كافيانيش، دقيت جميع البيبان صحاب العائلة ولكن حتى واحد ما نفعنا. حنا في زمان ما فيه لا حنين ولا رحيم، خصك تعول على راسك وما توقف حتى على واحد. عييت كنخمم وهو يجيني في بالي مول التوارج، فتشت على نيميرتو، عيط له. سلمى: الو. مراد: الو، اهلا ميكانيسيانه، ياك ما طلعت لك في راسك قراصه؟ سلمى: باش عرفتيني؟ مراد: من صوتك. سلمى: تبارك الله على الذاكرة القوية. مراد: اكيد، هذه هي طبيعة العمل ديالي. هو ça va؟ اش كتعاود؟ ياك لاباس؟ كيف وقع جينا في بالك؟ سلمى: عيط لك نشوفك واش باقي في كلمتك تدبر لي شي خدمة. مراد: طبعا، انا دائما قد كلمتي وفوقاش ما بغيتي. سلمى: شكرا بزاف. مراد: ما كاين مشكل، غدا نتلاقاك في الوقت اللي يناسبك. OK، في الساعة اللي بغيتي. ربي يخليك اخاي، bye bye. وداكشي اللي كان، الغد ليه عيط ليه وعملنا ساعة وموطع فين غنتلاقاو. مشيت متحمسة وفرحانه، جلسنا في واحد قهوة وقال لي: واش تينا مقده تخدم اي حاجه؟ قلت له: في سبيل نقد الحياة بابا انا مستعدة نعمل اي حاجه. او داني معاه واحد البناية كبيرة فيها واحد مكتب، دخلنا، هضر هو مع السكرتاريه، قال لها: الشاف كاين هنا؟ قالت له اه. دخلنا واحد البيرو غزال كامل بالجاج، وواحد جالس كيكمي سيجارة ومدور كيبان غير يدو. قال له مراد: شنو جبتي معاك؟ مراد قال له: جبت واحد البنت غزاله بغات تخدم معانا. اوا هو يتواضع معنا ويدور، بقى كيشوف فيا من تحت تنفوق وقال له: وا اذا قلتي غزاله بصح غزاله. قال لي: تفضلي جلسي. وانا بديت كنتقلق من هذا الشيء. قال لي: واش عارفه شنو غتخدم معنا؟ قلت له: لا. قال لي: باش تخدم معنا خصك تكون كتومه وكتحافظ على الاسرار، او لا نقطعوك في التاوت ونعطيوك الكلاب ياكلوك. باش نكون واضح معاك، انا هاد الهضرة طلعات معايا سخونة ولكن ما كاين حتى حل اخر. حلفتو باللي كلشي غيبقى بيناتنا وحتى حاجة ما غتخرج برا واخا على موتي. ضحك وقال لي: هيداك نبغيك. سقساني واش عندي permis، قلت له: اه اكيد. قال لي: مزيان. قال لي: خصك تعدل ال passeport، واخا مع الاول غنحتاجوك غير في وسط البلاد. قال لي: غنعطيوك سيارة وغتبقى تديها chantier ديال السلعة المدينة اللي نقولوا لك. قلت له: اكيد، ولكن شنو هي هاد السلعه؟ قال لي: مخدرات بجميع انواعها. الدنيا دارت بيا في ديك اللحظه، ولكن لا تراجع. قال مراد: ديها عند نسرين دور لها بالحاله. خرجنا من تما مشينا عند نسرين، عندها واحد صالون كبير وداكشي واعر. وصاها مراد عليا ومشى في حاله. قطعت لي شعري وصبغاتو وعدلاتو لي وعدلات لي الحواجب و manucure ب décor و les cires. انا داكشي عمري ما عملته في حياتي. شفت راسي في مرايا ما عرفت راسي شكون، عجبني حالي. عيط لي مراد قال لي: واش ساليتي؟ قلت له: اه. قال لي: غنجي موراك. جا حتى هو ما عقلش عليا. جا وداني واحد بوتيك د الحوايج. جات داك البنت اللي كتخدم تكلفات اخترت لي بزاف د الحوايج كيحمقوا. مراد خلص كلشي مبالغ خياليه. كنت كنقول له في نفسي غير راهم ما بغيت حوايج. وصلني للدار وعطاني واحد البرا فيها 4000 درهم، قال لي: هاك هذا التسبيق ديال الخلاص ديالك. فرحات، حسيت باللي الدنيا بدات كتبتسم لي. اما ضحك بزاف عليا حيت انا عارفه هادشي حرام في حرام. هاوت في حالي. قال لي: نعس بكري، الغدا في الصباح خصني نشوفك باش نعطيك الطوموبيل. قلت له: واخا ان شاء الله. مشيت للدار، عطيت الفلوس لماما باش تدي بابا للطبيب على المعاينه. استغربت منين جبت الفلوس. قلت لها: سلفتهم عند واحد صاحباتي ودبرت واحد الخدمة غنرد لها شوية بشويه. وسقستني على new look. قلت لها: غير واحد صاحباتي اخرى كان عندها امتحان في مدرسه الحلاقة وتجميل وطلبتني نعمل الامتحان فيا وحشمت نقول لا. ها انتوما الكذوب ديما واجدين، واخا ماشي من عوايدي. الغد ليه نوض في الصباح، عيط لي مراد قال لي: لبس وخرج عندي، انا بعيد على داركم ب10 دقائق. خرجت عنده، قال لي: مبروك، ها طوموبيلتك تما. تما كنت غادي نسخف بالفرحه، جولف 6 بايطا. غزاله من ديما كنحماق عليها. قال لي والو ما ديني شي دوره، وانا باقا مصدومة ما جاوبتوش. قال لي مالك عندك تخاف؟ قلت له لا هي الاولى زيد دوره. مشينا دوره نجربوا الطوموبيل، عجبو بزاف. السكان ديالي على السرعة، قال لي تينا هي اللي كنا كنفتشوا عليها، مكملة من جميع النواحي، تبارك الله عليك، الشاف غير غرح بك بالسن ان شاء الله. قلت له مصاب لله يجيب لي فيه الخير. كملنا الدورة ومشينا تغدينا في واحد الموطع. الغد لي قال لي غادي نمشي في اول عملية، بديت كنقفقف. مشينا لواحد الكراج، دخلنا الطوموبيل وخرجنا منه حيت عملوا فيها سلعه بشي طريقه spéciale. مني نسالاو عيطوا لنا، دخلنا موراها مشيت للدار نعست. الغدا نوضت بكري، عوضت راسي، فطرت مع ماما وبابا وقلت لهم يدعيو معايا. قلت لهم دبرت واحد الخدمة في واحد المعمل وغنتعطل بزاف. مشيت لديك المدينة، طريق كاملة وانا حاسه بالسخفه من قوة الخلعة، طريق كاملة وانا فين ما كي بقى يشوف فيا شي شرطي كنضحك معاه باش يميكو عليا، وداكشي اللي كان. وصلت لديك المدينة المعلومة، عيط لي مراد ونعت لي على واحد العنوان، مشيت ليلو، دخلت السيارة لواحد الكراج واستضفوني عندهم جوج نساء وواحد راجل، تغديت معاهم، جبدوا داك السلعة وانا ما عارفاش حتى فين كاين، لكن لو كنت باغا.